جسدها رونالدو ركز. اوبا اوبا خطيره، اوبا اوبا خطيره، رونالدو في تنفيذ المخالفه، رونالدو با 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في فيديو جديد مع مافيتوس والفاولات يا حبيبي الفاولات. طبعا نظام الفاولات اتغير في فيفا 23 وبقى جامد بصراحة. أنا جايب لك النهاردة ازاي تشوت الفاولات وطريقة بإذن الله بيها مش هتضيع ولا فاول زي ما علمتك فيفا 22. فلو أول مرة تشوفني أنا أخوك مافيتوس اشترك في القناة ودي لايك كده وفجأة عشان يجيلك كل جديد ويلا بينا. طريقة الفاولات يا جدعان السنة دي اتغيرت وبقت أقرب للواقعية شوية، وهقول لك دلوقتي ليه بقت أقرب للواقعية شوية. لأن زي ما أنت شايف أنا هنا مثلا إنك تحدد إزاي هتشوت الفاول، شايف الدايرة اللي في النص اللي عمالة تلف دي، هنا بيقول لك أنت هتخبط الكرة من أنهي اتجاه. ده معناه في الحقيقة وأنت بتلعب وأنت بتشوت الفاول فعلا هتعمل كده، هتخبط الكرة مثلا من شمالها، هتخبط الكرة من اليمين، هتخبط الكرة من تحت الكرة. وطبعا بما إننا معظمنا أو كلنا بنلعب كرة في الحقيقة فعارفين إن إحنا لو شوتنا الكرة بس يا ابني مش بشرح، معلش مش هاعمل كده تاني. وطبعًا كلنا عارفين إن إحنا لو شُطنا الكورة من تحت هتطلع فوق، ولو شُطنا الكورة من فوق هتروح أرضية، ولو شُطنا الكورة من شمال الكورة هتروح تلِف يمين، وطبعًا العكس لو شُطنا الكورة من يمين الكورة هتروح تلِف شمال. بالضبط دي الضربات الحرة بتاعة فيفا 23. السنة دي يا جدعان في 3 أنواع من الضربات الحرة. أول نوع اللي هو النوع العادي جدًا، اللي هو تشوطها ببطن القدم وتحطها في الجون. تاني نوع الكيرف اللي هو انك تلف الكوره او زي ما احنا عارفينها الطريقه بتاعه روبرتو كارلوس. تالت نوع وده مجنون شويه، ده اللي هو من بعيد اللي اسمه الناكل بول، اللي هي الكوره وهي رايحه في الجون تقعد تلف يمين وشمال كده لحد ما تخش في الجون. ده بتستخدمه في المسافات البعيده بس هقوله لك برضه. هنبدا بالنوعين السهلين. انت ازاي اصلا بتشوت الكوره؟ هقول لك يا معلم بسرعه كده ازاي بتشوت الكوره كانك على الحقيقه بالظبط. مثلا أنا قدّامي الحيطة دي موجودة وعايز ألِف الكورة يمين عشان تخُش الجون، فهاشوط الكورة من ناحية الشمال هنا. إحنا كده عرفنا لو عايزين الكورة تروح يمين هنحطها من على الشمال. طب أحدد إزاي إن هي تروح أرضية والّا هتروح عالية؟ كل ما ترفع السهم ده كده كل ما هتروح أرضية، وكل ما تنزل لتحت كده كل ما هتخبط الكورة من تحت كل ما هتروح عالية زي ما أنت عارف، دي حاجة بديهية. خلّينا نجرّب، أنا مثلًا عايزها تروح يمين أرضية، مثلًا يمين أرضية، يبقى أنا كده أول خطوة إن أنا أجيبها ناحية الشمال، كده أنا اتأكدت إن هي رايحة ناحية اليمين. طب عايزها أرضية، أطلع كده بدي فوق شوية، بحيث إن أنا أخبط الكورة من فوق فتروح أرضية. تعالَ بقى كده نجرّب نشوطها نشوف إيه اللي هيحصل. بالفعل الكرة لفِّت وراحت ناحية اليمين وراحت أرضية. طيب تعالَ نجرّب نلفّها كده ناحية اليمين عالية، زي ما إحنا اتفقنا، هنجيبها ناحية الشمال، هنخبط الكرة من ناحية الشمال عشان تروح يمين. طبعًا إحنا عايزينها عالية يبقى هنخبط الكرة من تحت شوية. طبعًا كل ما بتنزّل كل ما بتعلى أوي، بس أنا كده هارفع ركنية، لأ إحنا عايزها مثلًا في المعقول كده، خلّينا في المعقول، وهوب نشوطها ونشوف إيه اللي هيحصل. بوم! راحت يمين عالية شوية. في خطوة أنا ما قُلتهالكش وأنت أكيد خدت بالك منها. طب يا مافيا يعني أنت قُلت لنا على خطوتين بس، اللي هو نخبط الكورة من اليمين أو الشمال ونخبط الكورة من تحت أو من فوق. طيب إزاي بقى نخلّيها تلِف؟ على حسب الcurve بتاع اللاعب اللي أنت بتشوط بيه، أكيد كل لاعب ليه curve. مثلًا إمبابي عشان الكورة تلِف أكيد مش هاشوطها في الحيطة كده على طول، ما أنا لو شُطتها كده على طول هي هتروح لافة بس هتخبط في الحيطة. بس أنا كده عارف إن هي هتلِف، فأنا أشوطها برّه كده شوية وهي لمّا تلِف هتلِف لجوّه. خلّيني أورّيك، أنا طبعًا لمّا باسيب الدراع شوية فهو بيشوط لوحده عشان بس تبقى عارف ده بيحصل كده ليه. خلّينا نضبّطها الأول، أنا عايزها مثلًا كده، اللي هي هتتشاط على اليمين لَفّة وهتتشاط من تحت الكورة شوية. طيب هي كده أنا عارف إن هي هتلِف، فأنا مخلّيها كده برّه شوية بحيث لمّا تلِف، تلِف جوّه الجون. شوط كده وورّيني إيه اللي هيحصل. زي ما أنت شايف لفِّت جوّه المرمى. المسافة اللي أنت تخلّيها برّه دي تحددها على أساس إيه؟ زي ما قُلت لك ده على حسب الcurve بتاع اللاعب. يعني لو اللاعب مثلًا عنده الcurve عالي زي إمبابي هتخرّج شوية حلوين، يعني تخرّج كده مثلًا. يعني دي بتقدّرها بالتدريب، لمّا أنت تتدرب هتعرف. طب لو لاعب ما بيعرفش يلِف الكورة أصلًا والcurve بتاعه قليل بما إننا في أول اللعبة، هتخلّيه يعني يقرّبها كده شوية، بحيث كل لمّا هو بيلِف الكورة، كل ده أمّا ده هيحدد الكورة هتروح فين. يعني لو اللاعب الcurve بتاعه عالي فهيلفّها لفّة جامدة، فأنت محتاج تخرج برّه الجون شوية عشان لمّا تلِف، تلِف في الجون.
طيب لو اللاعب الكيرف بتاعه قليل هيلفها لفة بسيطة، فأنت محتاج تقرّب من الجون عشان اللفة البسيطة اللي هو هيلفها دي نستفاد بيها وتبقى في الجون. تعالَ نشوف من الناحية التانية. طيب نيجي بقى للنوع التاني، إحنا كده خلاص عرفنا الكرة اللي بتلف. تعالَ بقى للنوع التاني اللي هو العادي جدًا والبسيط. مثلًا جاي لك فاول في المكان ده، فأنت هتوجّه على المرمى عادي وكأنك أنت بقى اللي في الحقيقة هتشوط. لو أنت عايز تشوطها لقدام على طول أكيد هتشوط الكرة مثلًا من النُص شوية، وطبعًا عشان في قدّامنا حيطة فهنعوز الكرة تروح عالية، فهننزل تحت شوية، هنشوط الكرة من تحت شوية. شايف ال4 أسهم الحُمر دول هم اللي بيحددوا ارتفاع الكرة. كده إحنا موجهين ناحية المرمى. طيب نجرّب نشوط. وزي ما أنت شايف الكرة اتشاطت ناحية المرمى. بس يا مافيا الكرة اتشاطت في النُص. أيوه، ما أنا علّمتك بقى موضوع الكيرف. يبقى إحنا كده إيه، نشوط برّه شوية، لإن امبابي الكيرف عنده عالي. يعني حتى السهم اللي أنت شايفه ده، السهم ملفوف كده فاهم، السهم طالع ملفوف. ده بيقول لك إن امبابي الكيرف بتاعه عالي. طيب نجرّب تاني، بس نخرّجها بقى برّه شوية المرّة دي، كده مثلًا. إن امبابي الكيرف بتاعه عالي فهيلفّها. كده لمّا تلِف، هتلِف جوّه الجون. بعد ما ورّيتك دلوقتي النوعين دول، عايز أقول لك حاجة، هاشرح لك الحوار، هاشرح لك الشغلانة اللي في النُص دي بتعمل إيه. طيب خلّيني أقول لك استخدام الأنالوج اليمين إيه، واستخدام الأنالوج الشمال إيه. الأنالوج الشمال استخدامه إنّك بتوجّه على المرمى بس، ده الأنالوج الشمال زي ما أنت شايف، كده بتوجّه على المرمى بس بيورّيك الاتجاه. الأنالوج اليمين هو اللي عليه الشغل كُلّه. خلّيني أشرح لك الحاجات اللي بتحصل بالأنالوج اليمين. لو أنت عايز تشوط الكرة أرضية، فهتخلّي الكرة من فوق شوية. بُص، يعني أنت حتى كل لمّا ترفع كده بالأنالوج اليمين، كل ما بتلاقي السهم وطي، فهنا بيقول لك إن هي هتروح أرضية. طب لو أنا عايز أشوطها عالية، يبقى هتنزل تحت خالص. كل ما بتنزل تحت، كل ما بتعلى. طيب عايز ألفّها مثلًا لليمين، يبقى هتشوط الكرة من ناحية الشمال، وزي ما أنت شايف كل ما تبعد شمال، كل ما الكيرف بيزيد أو اللفة بتزيد. طيب عايز ألفّها ناحية اليمين، يبقى هتروح تلفّها من ناحية اليمين. برضه كل ما تبعد مسافة كده، كل ما الكيرف بيبقى أكتر. حتى ده بيبقى موجود على السهم اللي قدّامك اللي فيه بنفسجي بيروح ده. طيب تعالَ نجرّب بقى إيه، نشوط على النوعين دول. خلّينا نبدأ بالنوع اللافف الأول، نتدرّب عليه شوية وأورّيك تتدرّب عليه إزاي. بُص يا معلم، مثلًا هنوقّفها هنا، أنا عايز الكرة تلِف ناحية اليمين، يبقى أنا هاجيب كده هاشوطها من ناحية الشمال. دلوقتي بيقول لي الخط ده مش مرفوع كتير عن الأرض، يعني هتتلعب أرضية شوية، لأ أنا عايزها عالية شوية، فهانزل بالأنالوج اليمين كده، أنزل تحت شوية فالسهم يبدأ يترفع. ده معناه إن هي هتروح عالية شوية. وهابدأ أخرج بقى بالكرة شوية ناحية الجون عشان امبابي الكيرف بتاعه عالي. وبعدين نشوط هنلاقي الكرة راحت في المرمى بالشكل ده. هي راحت عارضة بس اعتبرها راحت في المرمى. لو يا مافيا مثلًا إحنا عملنا شُطنا كده مثلًا، ما طلعناش برّه، يعني إحنا كنا بنطلع برّه كده، لأ لو شُطنا كده في الحيطة إيه اللي هيحصل يا مافيا؟ بُص، الكرة هتلِف بس هي مش هتلحق تلِف لإنها هتخبط في الحيطة. بُص زي ما أنت شايف هي خبطت في الحيطة، فإحنا لازمًا نودّيها من برّه عشان تلِف. طيب نجرّب الأرضية كده بقى. أنا بُص كده عالية تمام. لمّا ترفع كده، كل ما ترفع كل ما السهم اللي قدّامك بينزل. ده معناه كل ما هي هتروح أرضية. خلّينا نجرّب الأرضية شوية. والأرضية دايمًا زوّد فيها الpower عادي براحتك. بُص الكورة جات في العارضة برضه. يعني دايمًا الكورة الأرضية زوّد فيها power براحتك، وعلى حسب المسافة برضه. إنّما اللي هي العالية اللي زي دي حاول تخلّيك إيه، يعني 3 بار 3.5، ما تزوّدش عن كده. لإن طبعًا كل ما تزوّد الpower كل ما الكورة هتعلى. إنّما الكورة الأرضية أنت كده شايط كورة أرضية، فالpower بيروح في قوة التسديدة مش في علو التسديدة. تمام. نجرّب كده واحدة أرضية تانية زي ما أنت شايف. أنا هاضرب الكورة من ناحية الشمال عشان تلِف يمين، وهارفع الكورة شوية كده عشان تروح أرضية، وهادّي الpower للآخر. زي ما أنت شايف الكورة راحت في العارضة برضه، مش عارف العارضة عايزة مننا إيه. فأنا مثلًا أنا شايف إن أنا لمّا عملتها كده جات في العارضة، يبقى أنا محتاج أعمل إيه؟ أنا كنت باخرج مثلًا كتير كده بشوية بمبابي، لأ نخش سِنّة كمان. لإن المرّة اللي فاتت جات في العارضة، المرّة اللي فاتت تيجي جنب العارضة من الناحية اللي جوّه، وبالتالي دخلت جون. فأنت مع التدريب هتقدر تقدّر المسافة. نيجي بقى للنوع التاني نتدرب عليه شوية، اللي هو مثلًا النوع العادي جدًا، اللي هو مثلًا كإنّك واقف هنا أو في نُص الجون. زي ما أنا قُلت لك أنا عايز أشوطها على طول قدّامي كده على طول، يا إمّا مثلًا هتلِف لَفّة بسيطة كده إيه من برّه لجوّه بحيث إن الحارس ما يصُدّهاش. فأنا هاجيب هاشوط الكورة كده من ناحية اليمين بحيث إن هي تلِف شمال شوية، وهاخرج كده برّه شوية. ولو أنا عايز أعلّي الكورة شوية هانزل تحت شوية، لو عايز أوطّي الكورة هاطلع فوق شوية. فخلّينا نجرّب نشوط كده. وزي ما أنت شايف الكرة راحت في الجون، بس راحت الpower بتاعها ضعيف شوية. فخلّينا نزوّد الpower، مثلًا نجرّب نشوطها أرضية أهي. خلّي بالك هيعملها ببطن رجله وهيلفّها ببطن رجله، لإن أنا واخد بالك أنا رايح على اليمين على الآخر. كده أرضية ببطن رجله. خلّينا نشوف.
وهوب زي ما أنت شايف راحت على المرمى بس كورتوا صدّها. طيب كورتوا صدّها المرّة دي نعمل إيه؟ نحاول نخرج برّه شوية لحد ما نقدّر المسافة الصح. كده خرجنا برّه شوية وشُطنا، هوب كده جات في العارضة. طب يبقى ندخل جوّه شوية، هي يعني بُص أنت حاول إيه تقدّرها. أهي مثلًا بين البينين، هي كده المفروض بين البينين، أنا باحاول أضبّطها على قد ما أقدر. زوّد الباور عشان ما يمسكهاش، وأخيرًا دخلت جون. فأنت بتحتاج تقدّرها بس، وبتحسب الcurve بتاع اللاعب، وتقدر تعرف إذا كان هي هتروح تيجي في نُص الجون، هتيجي في جنب العارضة بالضبط. طيب كده خرجنا برّه شوية، بس أنا زوّدت الpower زاد منّي جامد، بس راحت في المقص. يعني أنا زوّدت الpower زاد منّي جامد، بس ما جاش على الآخر. خلّي بالك اللعبة فيها glitch، يعني لو أنت زوّدت الpower مثلًا عالي كُلّه، بس قبل الآخر حتى لو بمِلّي كده، مش هتطلع برّه الملعب، لكن لو زوّدت الpower على الآخر هتطلع برّه الملعب. طيب دول كده النوعين، وأعتقد أنت كده عرفت إزاي تشوت الفاولات. عايز أقول لك إن جوّه الarena هنا ما فيش time finish، بس في الماتش العادي في time finish، فما تنساش تعمل معاها الtime finish. إيه هو الtime finish ده؟ وأنت بتشوت الكورة، بعد خلاص أنا ضبّطت وهاشوت، تمام. بعد ما تشوت كده أول ما اللاعب رجله تلمس الكورة تدوس مربع مرة كمان، ده هيعمل لك time finish أخضر. اوعى تدوس مربع قبل ما رجله تلمس الكورة، لازمًا رجله تلمس الكورة بالضبط وبعدين تدوس مربع. يعني أنت ركّز على الدراع أنا هادوس إمتى. أنا دلوقتي باشوت أهو، أول ما اللاعب يقرّب ورجله تلمس الكورة أنا دوست مربع مرة كمان، فده اسمه time finish. هو مش موجود في الpractice arena أو التدريب، أنا مش عارف أوريه لك، بس هو موجود في الماتشات العادية، وهي دي الطريقة بتاعته سهلة وبسيطة جدًا. في نوع تالت بقى اللي هو اسمه الknuckle، ده مش هاقوله لك في الفيديو النهارده، لإن ده عايز له فيديو لوحده، وكمان لإنه حاسّه مش فعّال لسه، لإن أنا جرّبته يعني مرّة تيجي ومرّة ما تجيش، فمش عارف بصراحة هو بيعتمد على إيه حتى الآن. فأنا مش هادّيك معلومة وأنا مش متأكد منها 100%، ولكن دي الطريقة اللي أنت تقدر تشوت بيها الفاولات دلوقتي بنسبة 100%. أتمنى يكون الفيديو ده عجبك، وكده أعتقد أنت بتعرف تشوت النوعين تمام. لو في أي حاجة اسألني في الكومنتات، وطبعًا لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتدّيها لايك كده وتفعل الجرس عشان ييجي لك كل جديد، والسلام.